كنت من كام يوم حطيت كده تصويتين. اول تصويت كان فيه 4 شخصيات، وتاني تصويت فيه 4 شخصيات، وهما اذكى شخصيات في عالم الانمي. عملت قرعة، اتحطوا فرقة من 4 فرقة من 4، وابتديتوا انتوا التصويت فيها. فالفيديو ده والسلسلة دي سلسلة جديدة هنبتدي فيها، وان شاء الله من دعمها هنكمل فيها، لان انتوا اللي عملتوها، سلسلتكم انتوا، فانتوا اللي هتدعموها. هي سلسلة 8 في كام ثانية. 8 في كام ثانية؟ يعني ايه 8 في كام ثانية توفيق؟ يعني 8 شخصيات، كل فيديو هيبقى فيه 8 شخصيات، هتبتدوا انتوا تصوتوا عليهم، وبالتصويت دول هنبتدي نرتبهم. وفيديو النهارده هو اذكى 8 شخصيات في عالم الانمي في كام ثانية. انتوا اللي عملتوا السلسلة دي، انتوا اللي عملتوا التصويت، انتوا اللي عملتوا الشخصيات، انا ماليش اي دخل فيها. شوف شخصيتك بقت المركز الكام وخدت قد ايه من التصويت، وهقول لكم الفرق هي ايه. مش فرق ان هم فرق مع بعض، لا، انه 4 و4، وهنبتدي نرتبهم سوا. الترتيب على حسب التصويت اللي هم اخدوه، بغض النظر المنافسة كانت مع مين. هي دي الطريقة المثلى اللي انا توصلت لها. لو في طريقة احسن قول لي عليها تحت في التعليقات، ويمكن نغير شكل السلسلة شوية، لاني لسه ما استقرتش عليها بشكل كامل. وما تنساش السبسكرايب واللايك علشان دعم السلسلة دي هيخليني اكمل فيها. وانتوا بتحبوا السلاسل الجديدة والمختلفة، فدي واحدة منها، وهي زي ما قلت سلسلتكم انتم. ويلا بينا نخش على الفيديو. اول 4 شخصيات كانوا هما سينكو، ايزن، مورياتي، وكمان من انمي مونستر يوهان. دول اول 4 شخصيات حطيتهم في تصويت، وبداتوا انتوا التصويت عليهم من اذكى شخصيات الانمي. وتاني 4 شخصيات كانوا لولوش، وياجامي لايت، وكونان، وكمان شيكامارو. وهنبتدي مع بعض الترتيب دلوقتي من تحت لفوق، يعني من رقم 8 لرقم 1، من اقل الذكاء لاعلى ذكاء. واللي انا استغربته ان كانت خياراتكم مختلفة، وكانت آرائكم غير بعض كلكم، والتصويتات كانت غريبة وفاجئتني جدا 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 لحد دلوقتي. وعايز اقول لكم ان التصويت شارك فيه تقريبا اكتر من 500 شخص من القناة عندي، فأقوى تصويت في اليوتيوب. فبال7% بس رقم 8 كان مورياتي. مورياتي المحقق الذكي جدا اللي كان ند لشيرلوك، انتوا شايفينه ياخد 7% بس. بجد انا استغربت. وهو الثامن، هو من اذكى الشخصيات، فهو الثامن معانا في الليستة دي. رقم 7 ب9%، وانا استغربت جدا انه ازاي يا جدعان، انتوا بجد رهيبين، ازاي حطيتوه في المركز ده؟ زي تقولوا 9% بس. كونان مدينه 9% بس. كونان هو السابع في الترتيب. كونان سابع اذكى شخصية في عالم الانمي، المحقق الصغير السيشي كودو. ازاي؟ انا معرفش. ده ترتيبكم انتم. في المركز السادس واخد 10% بس، وانا متفق انه مركز سادس نوعا ما، كان يوهان من انمي مونستر، واخد 10%. الترتيب ما بين دول كان قريب قوي، بعد كده هتشوفوا العجب والملاهي كلها بقى. ففي المركز السادس يوهان من انمي مونستر. في المركز الخامس واخد 15% بس من تصويتكم، كان شيكامارو. ودي حاجه ضايقتني جدا ان انتوا حطيتوه الخامس. دي حاجه ضايقتني، انا شايف شيكامارو ذكي جدا، اي كيو فوق ال200، فده قد اينشتاين حرفيا، ده اتقالت في الانمي. فانتوا حاطينه في المركز الخامس واخد 15% بس. اوكي، شيكامارو من انمي ناروتو، شخصيه اللي كانت ذكيه جدا ولكن كسوله جدا، وهي الشخصيه المفضله بالنسبه لي. انتوا مدينها 15% في المركز الخامس، شيكامارو من انمي ناروتو. في المركز الرابع لولوش دي بريطانيا، واخد 18% بس، بفرق ضئيل جدا عن شيكامارو، ولكن انتوا اديتوله 18% وحطيتوه في المركز الرابع. رابع اذكى شخصيه معانا هو لولوش دي بريطانيا، اللي ضحك على دوله بالكامل، اللي عمل كل حاجه بمزاجه، اللي كان عامل شخصيتين محدش كان عارف يفرق ما بينهم. شخصيه ذكيه جدا، انتوا حطيتوه في المركز الرابع. رابع اذكى شخصيه في عالم الانمي بتصويتكم انتم، لولوش دي بريطانيا.
دلوقتي وصلنا للتوب 3 اذكى 3 شخصيات في عالم الانمي بتصويت قناة تيفاو، بتصويتكم انتم. اكتر من 500 شخص صوت على التصويت ده. في المركز الثالث واول ثالث من التوب 3، في المركز الثالث ب 30% سينكو من انمي دكتور ستون. سينكو من اذكى الشخصيات، حرفيا رجع بشرية تاني، حرفيا خلق دولة زي ما احنا بنقول كده. سينكو اديتوله 30% من تصويتكم، يبقى تالت اذكى شخصية معانا في عالم الانمي هو سينكو. وصلنا للتوب 2 اللي كان فيه ما بينهم منافسة رهيبة جدا جدا جدا، وكان كل واحد منهم في تصويت غير التاني. بجد من اذكى الشخصيات في عالم الانمي، واحب اهنيكم على اختياراتكم وهنيكم على تصويتكم، والنسبه منهم كانت قليله جدا جدا جدا. توب 2 في عالم الانمي من اذكى الشخصيات، وهو المركز الثاني معانا بنسبه 53% من تصويتكم، وانا استغربت، كان ايزن سوسكي من انمي بليتش. اذكى الشخصيات في العالم، مخطط رهيب ذكي مخادع. ايزن سوسكي ب 53% حطيتوه في المركز الثاني. ايزن سوسكي اذكى تاني شخصيه في عالم الانمي بالكامل بتصويتكم انتم كان ايزن سوسكي. المركز الاول وبنسبة تصويت كبيرة جدا جدا جدا، قربت من 60%. انا انبهرت، لانه برضه في وجهة نظري هو اذكى شخصية في عالم الانمي. ومن وجهة نظركم اذكى شخصية في عالم الانمي ياجامي لايت من انمي ديث نوت. ياجامي لايت اللي ضحك على شينيجامي، ضحك على الدول، ضحك على ابوه، مخادع رهيب، ضحك على نفسه هو شخصيا، مخادع وذكي، وبجد من الناس اللي محدش يقدر عليهم في عالمنا ده. حتى اللي كان قصاده ما قدرش عليه، وانتوا حطيتوه اذكى شخصية في عالم الانمي ككل. اكتر من 500 شخص صوتوا على اذكى شخصية في عالم الانمي، حطوه ياجامي لايت. يبقى توصلنا ان اذكى شخصية في عالم الانمي هو ياجامي لايت بتصويتكم انتم. بجد انا اتبسطت جدا ومبسوط جدا بالسلسله دي، ونفسي انها تكمل. وهنرجع تاني ارجع لكم الترتيب من الاول. كنتوا حاطين في المركز الثامن والمركز الاخير من اذكى شخصيات عالم الانمي كان مورياتي بنسبة 7%. في المركز السابع كنتوا حاطين كونان من انمي المحقق كونان في المركز السابع بنسبة 9%. في المركز السادس بنسبة 10% كان يوهان من انمي مونستر. في المركز الخامس كان شيكامارو بنسبة 15% من انمي ناروتو. في المركز الرابع كان لولوتش دي بريطانيا بنسبة 18% من انمي كود جيس. وفي المركز الثالث كان سينكو من انمي دكتور ستون بتصويت 30%. وفي المركز الثاني كان ايزن سوسكي بنسبة 53%. وفي المركز الاول اذكى شخصية في عالم الانمي كل من انمي ديث نوت كان بنسبة 59% ياجامي لايتو. ترتيب رهيب جدا، تصويتكم بجد كان حلو جدا، مشاركتكم على البوست والتصويت فرحني وبسطني جدا. السلسلة دي نفسي انها تكمل معانا، واختاروا لي ايه التوبيك اللي جاي، ايه الترتيب والتوب اللي جاي اللي احنا هنتكلم فيه. اكتبوه لي في الكومنتس تحت، واكتبوا لي من وجهة نظركم مين كان اذكى شخصية. هل انتم متفقين مع التصويت ولا مختلفين معاه؟ وده اللي كان عن النهارده. ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب. سلسلة جديدة 8 في كام ثانية، والنهاردة كان أذكى 8 في كام ثانية. متنساش السبسكرايب واللايك والشير، ولو مش عامل لي فولو على انستجرام روح اعمل لي فولو. وده اللي كان عني النهاردة. سلام.